السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال لا كونتابيليتي جينيرال ديال سيمستر 1 اللي غنبريزونتي فيه إن شاء الله الكوريكسيون ديال ليكزامان ديال سيسيون أوردينير سيسيون نورمال 2021 ديال هاد العام هذا ديال الأستاذ بروف تيليلا الخاص بكلية الاقتصاد عن الشق طريقة جديدة بمدينة الدار البيضاء. Donc بالنسبة لهاد l'examen هذا اللي فيه دو بارتي، بارتي 1 et بارتي 2. بارتي 1 نبداو بها هي الأولى كيسيون دو كور. المهم بالنسبة لهذا غادي يكون الإبيزود رقم 1 حيت دابا هاد l'examen شوية طويل خصو الوقت وخصني نديرو في جوج ديال نقسمو على جوج باش نقدر نشرح مزيان وما يكونش l'examen ما يكونش داكشي طويل عليكم بزاف. Donc, dans partie 1, question l'ouvre. Définir la notion de bilan. La question c'est déjà arfino. Le bilan est un document représentatif de la situation patrimonial de l'entreprise à une date donnée. Question رقم جوج. Et définir le principe de spécialisation des exercices. Le principe de spécialisation des exercices signifie que chaque exercice comptable est responsable de ses produits et ses charges. يعني أن les produits et les charges concernent واحد l'exercice خاصهم يتسجلوا في نفس l'exercice l'enregistrement ديالهم. ميمكنش أنا واحد شارج ولا برودوي درتو في 2020 ونخليه حتى 2021 عاد نكونطابيليزي، نو خاصو يتكونطابيليزا نفس العام ديالو. دابا l'exercice partie 2 l'exercice. Notez bien. Il est à noter que le taux de la TVA pour toutes les opérations est 20%. Taux normal de TVA 20%. Régime DB. يعني كنخدمو بالريجيم ديال DB. يعني TVA كتحسب مع الكونطابيليتي مع le paiement. Exception faite des frais de transport dont le taux de TVA est de 14%. Le transport TVA de 14%. Régime DB. Désolé, régime DB يعني TVA غير اون فوا كتكون اوبيراسيون كنديرو التيفيه ديالها كتكون حيت كاين واحد الريجيم اخر يتسمى له ريجيم انكيسمون، يعني حتى كيكون لوبيراسيون انكيسي غادي تكتب ليها التيفيه. المهم هذا ريجيم دي بي يعني تخدمو عادي بلا ما تلفو. دونك نبداو اول حاجه السؤال الاول اللي فيه enregistrer les opérations comptables dans le livre journal. نديرو الجورنال ديال المهم غندير هنا الجورنال. المهم اول حاجه نبدا بالبيلون، غندير لوفيرتور دو كونت لو 1 2020 البيلون الاول لو 1 2020. بالنسبه لهادي ديال البيلون راه ماشي اوبليجي عليكم ديروها، يعني كاين اللي كيديروها كاين اللي ما كيديرهاش، يعني راه زعما ماشي شي حاجه اسونسييل بحال درتوها بحال ما درتوهاش، ولكن سي ميو انكم ديروها. يعني هاد لي زيليمون ديال لاكتيف غنديرهم في الدي بي ولي زيليمون ديال الباسيف غنديروهم في الكريدي. دونك عندنا frais préliminaires donc 21 00 frais préliminaires ولا 21 11 21 10 frais préliminaires. عندنا terrain تا هو عندنا client et contrat attaché.
34 جوج صفر. عندنا بونكي كيس دونك بيك 51 41 ولا كيس 51 61. بالنسبة لي مونطون ديالهم دونك 20000 فري بريليمينير كيما قلت لكم لاكتيف في الديبي وباسيف في الكريدي. 120000 ديال التيران 30000 كليون اي كونت راتاشي اي اون في بنك 70000 ولا كيس 30000. بالنسبة لي زيليمون دو باسيف غنديرهم في الكريدي اللي هما كابيتال سوسيال autre des deux financements et fournisseurs et compte rattaché. Maintenant, capital social, autre dette de financement et fournisseurs et compte rattaché. Fournisseurs et compte rattaché. Fournisseurs et compte rattaché. Ouais, derrière tout. Mais derrière l'ouverture de compte, il y a le bilan. Capital social 210,000. Autre des financements 20,000. Et enfin fournisseur et compte rattaché 20,000. Donc capital social 1,1. Autre des financements le partage 0 fournisseur اي كونت راتاشي 44 10. دونك احنا درنا دابا نشوفوا لي زوبيراسيون حيت دابا نحتاجو هادشي في الكون ليفر حيت كاين واحد كيسيون الكون ليفر. دونك acquisition d'un matériel transport d'une valeur réglée par chèque bancaire. دونك هنايا اوبيراسيون ديال لو دو 1. دونك غنديرو matériel de transport et acquisition d'un matériel de transport. Donc matériel de transport وفي الكريدي باش خلصنا réglé par chèque bancaire. donc في الكريدي نديرو لا بنك. المهم هنا TVA ندير ايتا سي TVA ايتا TVA récupérable sur immobilisation. immobilisation حيت قال لك راه كاينه التيفيا هنا اور تاكس. ايتا التيفيا ريكوبيرابل سيغ immobilisation كتكون في الديبي. دونك 23 40 4 3 5 5 1. دونك الماتيريال ترونسبور الثمن ديالو 20000 درهم. تيفيا كيفاش كتحسب؟ باش نحسب تيفيا نشد 20000 درهم نضربها في 20% تعطيني 4000. التيفيا دخل 4000 ها هي. ولا بنك تي تي سي 24000 درهم. المهم عاد تكتبوا هنا النيميرو ديال شيك بونكير في لي بيلي تكتبوا النيميرو ديال شيك بونكير اكسيتيرا. شوفوا لوبيراسيون سويفونت لوبيراسيون ديال لو 4 1 اللي هي achat de matière première لو 4. دونك نديرو achat de matière première في الديبي matière première MP état TVA récupérable sur charge achat de matière première charge moyen de paiement il y a en espèces. donc on dirait la caisse on dirait numéro de la facture la caisse. donc جوج واحد 4 3 5 5 جوج ولا كيس 50 61 بالنسبه لي كونت. achat de matière première بالنسبه لهاد لوبيراسيون بالنسبه لهنا ما عنديش دي ريدكسيون كوميرسيال. توجور من ملي كيكونش عندي دي ريدكسيون كوميرسيال في الفاتور راه الاشا والفونت راه كيدخلوا بالمونطون بريت اللي هو 2000 درهم. دونك 2000 درهم عفوا غير 2000 درهم. تي في كيفاش كتحسب؟ نشدو 2000 نضربوها في 20% عطاتينا 400. دونك نديرو 400 يعني هنا تكون 2400 درهم لاكيس 2400 درهم. شوفوا لوبيراسيون سويفونت هادي فاكتور خصني نقاد لا فاكتور.
المهم نورمالمون تقدروا ما تضيعوش الوقت في الفاكشن، وانا خصكم تردوا واحد البال حيت هذا المونطو اللي عطيكم راه تي تي سي. داكوغ عطاكم تي تي سي. كيفاش تي تي سي؟ يعني المونطون بغيت ما عطاش ليكم. عندي هنايا ديما كنسبق غابي، دونك غابي ديال غابي دو بو 200 درهم، الغابي ناقص المونطون بغيت ناقص الغابي يعطيني نيت كوميرسيال 1. داكوغ عاد كنقص منه روميز ديال 10% حتى هو كنقصو باش يعطيني نيت كوميرسيال 2 باش غنكونطابيليزي ديك لوبيراسيون في الجورني. من بعد الاسكونت ديال 2% حتى هو تيتنقص باش يعطيني نيت فينونسي. ما عنديش عاد كنزيدو ليه تي في ديال 20% باش يعطينا نيتا بيي تي تي سي. دابا هاد نيتا بيي تي تي سي ديال 200,000 درهم هو اللي عطاو لينا، ها هو 200,000 درهم عطاو لينا. دونك ضروري خاصني نجبد هادو باش نقدر نوقف غير هنا حيت هادو ما عندي ما نديرهم، ما كونطابيليزاوش. اللي كنت كونطابيليزا هو لو ديرني نيت كوميرسيال. داكوغ كيفاش غندير؟ العلاقه هي هادي. النيت فينونسي شنو كيساوي؟ نيت فينونسي هو تي تي سي نيتا بيي تي تي سي مقسوم على 1.2، يعني غنشدو هاد 200,000 درهم نقسموها على 1.2 تعطينا نحسبوها 166,666.66. 166,666.67 هي 166,666.67. تي في كيفاش كتحسب؟ تشدو هذا ناقص هادي. تي في هي تي تي سي موان نيت فينونسي. هي تي في باش كتحسب يعني تشدو هادي 200,000 ناقص 166,666.67 عطاتيكم 333.33. كيفاش غنجبد النيت كوميرسيال 2 والاسكونت؟ نيت كوميرسيال 2 باش تحسب هي الطريقه. نيت كوميرسيال 2 هو نيت فينونسي مقسوم على طو على واحد ناقص لو طو دي اسكونت. واحد ناقص لو طو دي اسكونت اللي هو 2% يعني 0.02، يعني هو نيت فينونسي مقسوم على 0.98. يعني نشدو نيت فينونسي 166,666 نقسمو على 0.98 يعطيني تقريبا 170,068 فاصلة المهم 0.3 هكذا. باش نحسب الاسكونت نقدر نشد هذا ناقص هذا يعطيني الاسكونت، ولا شد هذا نضرب جوج. المهم نشدو ناقص 166,666.67 تعطينا 3,401.36 ولا فاصلة 36 هكذا 36.36. دونك هادشي اللي خرج لينا. المهم هادو الاخرين ما عندي ما ندير بهم حيت ما كيتكونطابيليزاوش، ولكن هاد النيت كوميرسيال 1 راه هو النيت كوميرسيال 2 مقسوم على 0.9. داكوغ وجبدوها. بالنسبه للمونطون بغيت غيخرج لكم هو النيت كوميرسيال 1 ناقص المهم النيت كوميرسيال اصلا عطينا هنا هو المونطون بغيت دونك زائد الرميز بتعطينا الرميز 200 زائد 200 دونك الرميز 100 الغابي عفوا هاد الغابي. باش نحسب المونطون بغيت هاد المونطون بغيت نشد نيت كوميرسيال اللي خرج لي فيه نزيدو 200، ولكن هادو ما عندي ما ندير بهم حيت انا كنكونطابيليزي غير دابا نكونطابيليزي لوبيراسيون فيها فونت دو مارشانديز. دونك لوبيراسيون ديال لو 5 A دونك عندنا الموين دو بايمون اكريدي دونك غنديرو كليون. عندنا اسكونت دونك اسكونت اكوردي حيت ديما كيكون الفونت كيكون اسكونت اكوردي. داكوغ هنا غنديرو فونت دو مارشانديز
ومعاه état TVA facturé. دونك هادي هي لوبيراسيون. المهم كليون اي كونت راتاشي نفس الكونت اللي خدمنا فيه الاول 34 جوج 10 هنا 63 86 71 11 44 55. بالنسبه للكليون اي كونت راتاشي بتي تي سي الاسكونت داكشي اللي حسبنا في الاسكونت اللي هو 3401 فاصلة 36. المهم راه كاين بروبليم ديال فاصلة. الفونت غيدخل بالنيت كوميرسيال اللي هو 170,068.03 والتيفيا بداك اللي حسبناه في التيفيا هي 33,333.33. دونك هكا. المهم هادي هي لا كونطابيليزاسيون ديالها. شوفوا لوبيراسيون سويفونت. L'entreprise ABC accorde le recouvrement d'une créance client 100,000 درهم par virement bancaire. recouvrement d'une créance client يعني نديرو لا بنك في الديبي والكليون في الكريدي 6 واحد. دونك نديرو لا بنك في الديبي او كليون اي كونت راتاشي حيت هذا هو الكونت اللي كنستعملوه من الاول. كليون اي كونت راتاشي 51 41 دونك 34 20 2000 درهم ديبي 2000 درهم في الكريدي. L'opération suivante. L'entreprise ABC accorde une remise supplémentaire de 500 dirhams sur la facture numéro هذه اللي الفاكتور هذه remise ديال 500 درهم يعني نحسبوا عليه غير تي في يعني دي بي هذه فاكتور افوا. كيفاش ندير الروميز؟ راه كيمثل لي 3 زير كيساوي 500 درهم نحسب عليه غير تي في 20% ماجوراسيون دونك 100 درهم. دونك نيت ا ديدوير هذا تيت فاكتور افوا يكون هو 600. راه عنده علاقه بلا فاكتور هادي يعني غنقلبوا لي زيكريتور. داكوغ غنقلبوا لي زيكريتور غير بلاصه اشا دو ماتيير بروميير نديرو 3 زير اوبتوني سي اشا دو ماتيير حيت دابا هادي فاكتور افوار ديالك. دونك هاد لوبيراسيون ديال لو 8 1 نديرو لا كيس لونتربريز دونك نديرو لا كيس في الديبي داكور و 3 زير اوبتوني سير اشا دو ماتيير بروميير في الكريدي مع ايتا تي في ريكوبيرابل سير شارج. هاي هاد لا فاكتور هادو غيتقلبوا لي زيكريتير غادي يولي هذا في الديبي وهادو جوج في الكريدي غير بلاصه اشا دو ماتيير بروميير كنديرو 3 زير اوبتوني حيت هاد الفاكتور افوار كونسيرن واحد الروميس سيبليمونتير. دونك لا كيس معها 3 زير اوبتوني سور اشا de matière première ou la matière fourniture ma état TVA récupérable sur charge. Donc les 3 heures 500 درهم المونطون ديال الرميز TVA حسبناه 100 ولا كيس يدخل بالنيت ادي دوير. دونك هادو 50 60 بالنسبه لهادي 3 heures اوبتوني هو 61 291 TVA 34 5 جوج. المهم هادي هي الفاكتور. شوفوا لوبيراسيون ما قبل الاخيره هادي ديال 8 19 واحد اللي هي البيمون اون اسبيس دي فري انتروتيان اي ريباراسيون. دونك غنديرو entretien et réparation l'opération ديال 9 1 نديرو في الديبي entretien et réparation في الكريدي غنديرو الموين دو بايمون اللي هو اون اسبيس. دونك لا كيس 3000 درهم اون اسبيس. دونك غنديرو entretien et réparation الكريدي غنديرو لا كيس. دونك entretien هو 61 3
3 ولا كيس 51 بلس 60. المونطون هو 3000 درهم. قالت لنا آخر أوبيراسيون هي هادي achat de marchandises frais de la révision compris dans le prix facturé. بالنسبة لهاد لا فاكتور هادي عندنا ترونسبور، قالك لو ترونسبور frais de livraison compris dans le prix facturé، يعني أن لو بري ديال لو ترونسبور راه داخل في المونطون، يعني هنا لا ترونسبور ني با كونطابيليزي، مكاين حتى شي حاجه داخله في لي ترونسبور، مكاين شي حاجه كتبين لنا شحال الترونسبور. داكوغ، دونك عندنا اشا دو مارشانديز، نديرو مع ايطا TVA récupérable sur charge. في الكريدي نديرو موين دو بايمون اللي هي عندنا مون اكريدي دونك فورنيسور. et compte rattaché. L'opération ديال le 13-1 5000 درهم، دونك 5000 درهم هنا. دونك دابا سالينا جاوبنا على السؤال الاول، بقى لينا السؤال الثاني ان شاء الله كنديرو لكم في ليبيزود الثاني ان شاء الله. دونك جيسبيغ انكم استفدتوا والى اللقاء.